مساء الخير والفرح والسعادة على عيونكم حبايبي، يا رب تكونون بأحسن حال، وأتمنى تكون كل أيامكم خير وفرح وسعادة ومحبة وتحققون كل أحلامكم. طبعا اليوم جذبت نظري كلش هذه الصور منشورة يعني طبعا على الفيسبوك، فيعني فعلا انبهرت بالترتيب يعني اللي بالصور، ولاحظت انه يعني من خلال التعليقات انه الجميع مبهور بهذا الترتيب، مع انه يعني شيء بسيط وممكن انه اي واحد من عندنا يحققه، يعني يقدر يسويه مجرد لمسات بسيطة نقدر يعني نوصل لهذا المستوى. لكن هل نستطيع ان نوصل يعني لهذا المستوى فعلا؟ هنا المسألة طبعا تبقى يم ام البيت، يعني ربة البيت او صاحبة يعني المطبخ. دا نشوف احنا يعني طبعا هذه غرفة مؤونة، يعني هم اكثر شيء باوروبا يعني عندهم غرفة خاصة للمؤونة، فشكو شغلات يحتاجها البيت لها مكان خاص، يعني شلون احنا نسميه المخزن، يخلون بيه هاي الاشياء كليتها. بس يعني الترتيب والاشياء يعني اللي متشابهة كليتها بكل مكان، كل شيء يعني إله خانته او رفه، هذا هو اللي يجذب النظر. والالوان اللي مختاريها الوان فاتحة وجذابة وجميلة، يعني اعتقد نقدر نوصل لهذه المرحلة لو شوية يعني كان عندنا حس يعني مثل ما نقول فني، او عندنا فد لمسة حلوة، يعني لمسة انوثة مثل ما يقولون. فيعني شنو رأيكم بنات، نقدر نوصل لهذا الشيء لو لا؟ انا اعتقد نقدر، لكن المفروض يعني مو بس شخص واحد يعني بالبيت مثلا يقدر يوصل لهذه المرحلة، لكن الباقين شلون؟ يعني أنا أجي مثلا أرتب وأكمل وكل شيء على حسب الأصول، يجي واحد غيري مثلا يسوي له أي شغلة يخرب كل شيء. فيعني تصير لكن بالتعاون وبالإدامة، يعني أي شيء إذا إله إدامة تقدرين تحافظين عليه، وبنفس الوقت راح يبقى يعني بالشكل اللي أنت ترديه. إذا نترك مثلا اليوم ننظف ونرتب ونعدله ونتركه في شهر أو شهرين ونعوفه، طبعا يعني شيء طبيعي ما نوصل. لكن هذا يعني أنا يعني أتمنى كل واحد من عندنا يكون عنده هذا الحس ويكون عنده هذا الترتيب وهذه النظافة، إيش قد راح تضفي على حياتنا في السعادة، في شيء جميل يعني. وأني شخصيا يعني كلش أحب الترتيب وهاي الأشياء الجميلة، لكن أيضا يعني ما قدرنا نوصل لهاي المرحلة لأنه مو بس إحنا بالبيت، فأكيد ويانا ناس تخرب، ناس تخرب وناس تعمر. إن شاء الله كلكم يعني تقدرون تسوون هذا الشيء، وهو شيء بسيط حتى لو كانت عندنا أشياء يعني بالبيت، مو شرط هذه الأشياء اللي هو عندهم، لكن عن طريق التنسيق ويعني ترتيب الألوان، وحتى من نشتري نختار الألوان الفاتحة نقدر نوصل. تحية.